السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناة مانو للهاند ميد والكروشيه. معاكم نهال. النهاردة إن شاء الله أشرح لكم طريقة عمل الآيس كاب ده. قبل ما نبدأ في الشرح متنسوش تشتركوا معايا في القناة وتفعلوا زر الجرس وتشجعوني بلايك وشير لو عجبك الفيديو علشان أقدر أوصل لعدد ناس أكبر. هنحتاج إن شاء الله لعمل الآيس كاب ده لونين، ده خيط صوف. هنحتاج لونين، اي لونين نحبهم. انا هستعمل مع الخيط بتاعي ده ابرة مقاس 3. هبدأ ان شاء الله باللون الفاتح. هعمل عقدة البداية واعمل سلسلة 10 سلاسل. تمام كده. هعمل سلسلة ارتفاع وهدخل تاني سلسلة عندي الظهر من هنا كده، وهعمل نص عمود. اشتغل في ظهر السلسلة نص عمود. كده بظبط لنا الشغل. لما نشتغل في ظهر السلسلة في الحلقة الخلفية دي للسلسلة بتظبط لنا الشغل. شايفين حضراتكم؟ هطلع 2 ارتفاع واشتغل في الحلقة الخلفية. السطر كله في الحلقة الخلفية. هطلع 2 ارتفاع والف الشغل واشتغل في الحلقة الخلفية. هفضل كده اكمل السطر كله الحلقة الخلفية والف الشغل واشتغل برضو في الحلقة الخلفية. هكمل لحد ما اجيب دوران الراس. يبقى ده شكلها. هقفلها منزلقة مع بعض. كل غرزة مع الغرزة المقابلة ليها. دي اخر غرزة، بس مش هسحب باللون اللي انا شغالة بيه. هسحب باللون الجديد. هعمل عقدة
هعمل 2 ارتفاع وهقلب الشغل. هشتغل من هنا، هعمل غرزة نص عمود، السطر كله هيبقى نص عمود. انا هنا وصلت لاخر السطر، هقفل بمنزلقة في اول نص عمود انا عاملاه، وهطلع 2 ارتفاع وهمشي السطر كله نص عمود برضو. هكمل السطر كله نص عمود، هفضل ارتفع بغرزة النص عمود لحد ما اوصل للمقاس اللي انا عاوزاه، مقاس الايس كاب اللي انا عاوزاه. هخلصه واوريكم ازاي نقفله مع بعض. انا هنا كده خلصت الايس كاب طول اللي انا محتاجاه، وعملت سلسلة تأمين. هشد الخيط واقصه من بعيد شوية كده، نسيب فيه فتلة طويلة ونربط وبإبرة التنظيف هنلم بيه الايس كاب. هنمشي هنا كده في الغرز بإبرة التنظيف. لما نوصل للاخر تاني نشد، هنقلب الايس كاب ضيقها خالص كده، نعقد كويس قوي ونمشي الخيط بقى عشان ايه ما تفكش مننا. بكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو، وده الشكل النهائي قدام حضراتكم. اتمنى تكونوا استفدتم وقدرت اقدم لكم طريقة عمل ايس كاب بطريقة سهلة وبسيطة. اشوفكم على خير الفيديو الجاي. لا اله الا الله.